بسم الله الرحمن الرحيم. في الجزء ده ان شاء الله هنبدأ نتكلم على تاني ستيب من خطوات كرييت السكريبت، وهي فكرة الفلتر باي بول ماسك. في الفيديو اللي فات كنا اتكلمنا على فكرة ازاي تسلكت الاليمنت. ده يعتبر الفيديو التاني من فكرة ستيب باي ستيب عشان تقدر تعمل كرييت للسكريبت. كل ده هتلاقيني بستفيد فيه بعد كده، وهتلاقيه على البلاي ليست الخاصة بالشانل. يلا بينا نتوكل على الله ونبدأ في تاني ستيب في كرييت السكريبت. تعالى نتكلم لو انا عايز افلتر على element بقى المره دي، مش على كاتيجوري. انا عايز افلتر على element معين. طيب تعالى نشوف الموضوع ده هنبدا نعمله ازاي. هناخد الجزء ده كده اهو، وهقول لك لو انا جيت خدت ده كنترول سي كنترول في، وجيت خدت الجزء ده هنا وليكن ده المره دي 1 2 3، خلي ده الفكره الرابعه اللي احنا عملناها اهي، وخلي ده الفكرة الخامسة اللي هنشتغل عليها. وتعالى نشوف انا قصدي ايه. اول حاجة جبنا الفلتر، جاب الكاتيجوري، بعد الكاتيجوري جاب الجزء ده. انا مش محتاج كل ده، خلينا نطلع ده انجروب واقول لك انا قصدي ايه. طيب ده الكاتيجوري عشان اجيب الاليمنت، هنا جاب الاليمنت كلها. تعالى نشوف ده رن بس عشان نبدأ نشتغل على الاليمنت. طيب لحد هنا اقف، انا مش محتاج كل اللي ورا ده، هشيل ده واقول لك انا قصدي ايه. بص انا هنا جبت شويه داتا، والداتا اللي جبتها دي اشتغلت عليها، جبت الكاتيجوري ومنها جبت الاليمنت. طيب تعال نفلتر على الحاجات الخاصه بالتايب نفسه. طيب ده عشان اجيب التايب نفسه، اخر حاجه كنت جايبها هنا هي الاليمنت، يبقى بالتالي هقول له هنا دوت اليمنت. طيب دوت اليمنت. طيب تعالى بس اشيل دي اهو، خلاص كده بجيب التايب نفسه بتاعها. طيب وبعدين اهو رن، خلاص كده جاب لي التايب نفسه. يعني اول واحده دي قال لي التايب بتاعها هو اسمه isolated footing. طيب يبقى انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج افلتر على الداتا الخاصه بالتايب كومنت. طيب هفلتر على الداتا الخاصه بالتايب كومنت ازاي؟ بص اول حاجه هروح هنا واقول له هنا فلتر باي بول ماسك، جبته. طيب وبعدين هجيب له الايكوال لان انا عايز الحاجه اللي بتساوي، بقول له هنا ايكوال، اطلع فوق كده جبت الايكوال، وبعدين وصل ده بده. خلاص دول ثوابت احنا بنعملهم اول بيجي لنا الليست. طيب انا عايز جوه الليست دي ادور عليه فين. الليست هي دي اللي هجيبها هنا. اذا انا عايز ادور جواها على حاجه خاصه بكلمه تايب كومنت. طيب تايب كومنت دي اجيبها ازاي؟ بص شايف الكلمه بتاعه التايب كومنت اللي هنا جوه، انا شغال جوه التايب، يبقى انا محتاج اكتب الكيو ماضي. طيب تعالى نكتبها هنا واقول له هنا دبل كليك دبل كوتيشن واقول له هنا تايب كومنتس. تمام، وابدا اخد ده هنا. طيب دي كده لغه التكست اللي قاريها. طيب انا هنا محتاج اجيب الداتا اللي جوه او البارامتر اللي جوه عشان اختار منها التايب كومنت عشان يبدا يشتغل على اساسها، لان انا هنا مش شايفه. طيب هعمل ايه؟ هقول له من هنا محتاج اجيب الجيت بارامتر. هقول له هنا جيت او دوت، بما اني بجيب element دوت جيت بارامتر، واقول له من هنا جيت بارامتر اهو. يبقى بالتالي جبت الداتا دي، وهقول له انا محتاج اجيب ايه؟ محتاج اجيب الداتا اللي فيها كلمه وليكن تايب كومنت اللي هو ده. اقول له ده هاتولي هنا. طيب وبعدين طبعا ده مش شغال معانا لان انا لسه ما كملتش الجزء بتاع ده، ولكن خلينا نجيبه كده بس عشان اقول لك انا قصدي ايه. جاب لي ايه؟ جاب لي كل الداتا اللي جوه، جاب لي F1 F2، كل الداتا اللي موجوده جوه جابها اهي بالشكل ده كده. طيب انا عايز ادور او افلتر على الداتا اللي موجود عندها وليكن كلمه، خلينا نجيب التايبات اللي موجود فيها كلمه وليكن F1 مثلا. طيب هجيب الداتا اللي فيها كلمه F1 ازاي؟ بص واقول له هنا كلمه دبل كوتيشن واقول له هنا كلمه F1 بالشكل ده كده. طيب F1 كان مكتوبه كابيتال، يبقى F1 بالشكل ده كده. وبعدين اقول له دي دخلها لي هنا. طيب وبعدين عايزه تخش على القيمه دي. طيب ايه اللي هيحصل بقى دلوقتي؟ تعالى كده عشان تبقى فاهم الموضوع. يبقى احنا عملنا ايه؟ دخل جوه القيم دي، جاب لي التايب كومنت بتاعها اهي. بعد ما جاب لي التايب كومنت قلت له هات لي القيمه دي دخلها لي هنا، وهاتها لي القيمه اللي بتساوي كلمه F1،
وبعد ما تجيبها واديها لي الفلتر وروح ابحث لي عنها هنا. تعال اعمل رن. طيب نفس الفكره ابتدى يديني الانبوت والاوتبوت، كل دول خاصين بكلمه F1، يبقى ابتدى يجيب لي F1 لوحدها بالشكل ده، واي حاجه تانية بره جابها لي بره بالشكل ده كده. طيب تعال نشوف فعلا هو جاب كده صح ولا لا. لو انا جيت اتشيك على الداتا دي اشوفه فعلا جابها صح ولا لا، هجيبها ازاي او هتشيك ازاي؟ زي ما قلت لك انت محتاج تجيب بارامتر معين، عايز تشوف بارامتر معين، ممكن نعمل ايه؟ ممكن تكتب هنا دوت بارامتر بالشكل ده كده، واقول له هنا انا عايز الاليمنت ده اللي هو في الانبوت، فيجيب لي كل البارامتر بتاعته بالشكل ده كده. تعال نشوف البارامتر بتاعته، تعال نشوف التايب، هتلاقي تايب كومنت F1. طيب تعالى كده اللي بعده التايب كومنت هنا F1 وهكذا، كل التايب كومنت F1. طيب في طريقة سهلة؟ في طريقة سهلة طبعا، ده اتجاه. الطريقة السهلة التانية ان انا اعمل هنا دوت جيت بارامتر طيب بعد ما اعمل دوت جيت بارامتر هات ده، واقول له الاليمنت اللي بالنسبة لي في الانبوت، وانا عايز اشوف التايب كومنت بتاعهم هو عبارة عن ايه. فين التايب كومنت؟ اهو، ووصل ده هنا، واقول له هنا رن، جاب لي كل الداتا اللي عندي اللي واخده F1 بالشكل ده كده، كل ده واخد F1. اذا دي طريقه تانية قدرت اشيك ان انا اجيب الداتا اللي جوه. طيب تعالى برضو نجيب الجزء ده كده تحت، ودي طريقه تانية للفلتر اهو، وتشيك على الداتا اللي موجوده. نفس الفكره كده ونفس الفكره بالطريقه دي طريقه تانية. تعالى ناخد دول كده واقول له دول هنا كرييت جروب، ونقول ده رقم 4 يبقى دي 0 5. طيب في طريقة تانية اقدر اعمل بيها فلتر؟ في طريقة ان انا اعمل فلتر عن طريق الليفل. يعني انا عايز اجيب داتا معينة عند ليفل معين، الداتا دي تتمثل بقى في structure framing، structure floor، walls، window، door، room، اي حاجة. طيب هجيب الموضوع عن طريق الليفل ازاي؟ بص تعالى، وليكن هنفكر بطريقة جديدة شوية. دلوقتي انا عايز اجيب ايه؟ تعالى ده المنشأ، هبدأ اجيب سيلكت على الداتا دي كلها، وبعد ما اجيب سيلكت على الداتا دي كلها فلتر بالكاتيجوري اللي انا محتاجها. طيب بعد ما اجيب الكاتيجوري، وليكن هجيب الكاتيجوري الخاصة بيه structure column. طيب وبعدين بعد ما جبت الكاتيجوري الخاصة بيه structure column فجاب لي الكولم كله، انا عايز افلتر على الداتا او الكولم اللي موجودة في ليفل كذا، في ليفل معين، اذا هجيبها عن طريق الليفل. تعال نشوف الموضوع ده هنبدأ نجيبه ازاي. نفس الفكرة، هقول له هنا وليكن انا هنا هجيب الكولمز صح، واحنا قلنا يا اما هتروح عن طريق select model elements، ده اتجاه، select model elements ده اتجاه، فبالتالي هيجيب لي كل الداتا. خلينا بس نختارها اهي، او هروح عن طريق الكاتيجوري مره واحده اهو، او هروح عن طريق الكاتيجوريز. خلاص ده اتجاه وده اتجاه. طيب تعال نشوف الاتجاه ده هيودينا لايه والاتجاه ده هيودينا لايه. انا لو رحت كده وقلت له والله انا عايز اسلكت وليكن على المجموعه دي بس، وبعدين وهنا قلت له انا عايز الاستراكشر كولم STR، ما احنا في الهدف في الاخر انا عايز اجيب الاستراكشر كولم صح اهو. طيب وبعدين جيت بعد ما جبت دول انا عايز اجيب من دول الكاتيجوري الخاصه بالاستراكشر كولم، اذا هقول له من هنا نفس هي مكتوب، اقول له دوت جيت كاتيجوري. طيب وبعدين هاخد دي كده هقول له الاليمنت دي حوله لي الكاتيجوري صح. طيب انا كده هبقى وصلت للمرحله دي، ولكن لسه برضه لان دي هتجيب لي الكاتيجوري كله نتيجه السلكت، اما انا هنا جبت الكولم مره واحده. طيب وبعدين بعد ما عملت ده هبدا اقول له ايه؟ هبدا اقول له من هنا محتاج الاليمنت، ان هنا هيجيب لي كاتيجوري، هي نفس الفكره اللي كنا فيها دوت نيم دوت كاتيجوري. فين نيم دوت كاتيجوري؟ تعال نشوف اهي. خلاص يبقى انا هاخد دي هحول دي للشكل ده كده. طيب وبعدين هعمل ايه؟ هاجي من هنا، تعالى بس نعمل رن عشان تبقى مستوعب معايا الشكل كده. جبت كل الكاتيجوري وهنا حولها لي الكاتيجوري، وبعد كده جبت الاسامي بتاعتها، وهنا لسه ستراكشر كولمز. طيب عشان نبقى فاهمين. طيب وبعدين انا محتاج اعمل ايه بعد كده؟ محتاج اجيب الاستراكشر كولمز، يبقى هعمل ايه؟ هقول له هنا كاتيجوري
دي، واقول له من هنا structure column نفس اللي احنا عملناه قبل كده str structures columns اهو. وبعدين هاخد من دي كنترول سي كنترول في واقول له ده لده عشان احولها لتكست. طيب في الحاله دي عملت ايه؟ تعالى كده نقول له هنا فلتر. شايف كل الخطوات دي انا عملتها في دي مره واحده. هنا اقول له هنا فلتر باي بول ماسك اهو، واقول له هنا محتاج اعمل ايه؟ هقول له هنا ايكوال نفس الفكره اهو، واقول له هات لي القيمه اللي هنا وهات لي الاليمنت ده ادخله هنا، وهات القيمه دي يساويها لي القيمه دي. ايه اللي انا عملته ده عشان تبقى مستوعب اللي انا عملته بالظبط هو عباره عن ايه؟ تعالى اعمل رن. هو هنا راح يجيب القيم كلها، وبعد ما جاب القيم كلها حولها لاسامي، قلت له عايز الاستراكشر كولوم وهاتها لي هنا، فجاب لي هنا قيمه للان وقيمه للاوت. طيب تعالى هنا نجيب كلمه جيت كاتيجوري دوت جيت كاتيجوري، وهات الاليمنت اللي هنا، وتعالى نشوف احنا هنا عملنا ايه. تعالى كده شايف هنا عمل ايه؟ جاب الاستراكشر كولم كله. طيب وهنا الاستراكشر كولم اصبحت انا لسه دي هي نفس المرحله دي بالظبط، ولكن هنا جاب لي الاستراكشر كولم كل المشروع، اما هنا جاب لي الاستراكشر كولم للحاجات اللي انا عملت عليها سيلكت. طيب وبعدين اذا الخطوه دي هي نفسها بتساوي الخطوه دي. طيب وبعدين مش ده دوري ان انا اعمل فلتر للجزء ده لان ده عملته فوق، محتاج بعد ما اعمل الفلتر ده انا عايز اجيب الداتا اللي موجوده عند ليفل معين. طيب هجيب الداتا اللي موجوده عند ليفل معين ازاي؟ تعالى بس نجيب دي جنب دي لان كده الخطوتين بقوا بيساووا بعض. هبدا اعمل ايه؟ هبدا اقول له وليكن هنا ليفل، واقول له الليفل ده. طيب هعمل ايه؟ هاخد دي كنترول سي كنترول في لان انا بعمل هنا وبعمل تحت. هعمل ايه بعد كده؟ هاجي للليفل هنا وليكن انا هختار ليفل معين اهو. تعالى نجيب الاعمده اللي موجوده عند الدور ده. طيب وهنا نفس الفكره الاعمده اللي موجوده عند الدور ده. وبعدين بعد ما جبت ده القيمه دي هعمل ايه؟ هقول له من هنا انا محتاج اعمل فلتر. طيب هعمل فلتر ازاي؟ نفس الفكره، تكتب فلتر باي بول ماسك او تاخد دي كنترول سي كنترول في، وتعالى نشيل منها الداتا دي وافهمك انا قصدي. دي نفس الفكره كنترول سي كنترول في، واحده هنستخدمها للي فوق واحده هنستخدمها للي تحت عشان افهمك الفرق بين الاثنين. طيب انا عايز الحاجات اللي ايكوال بتساوي حاجه معينه اهي ايكوال، اطلع فوق هات الاوبريتور ده وقول له ده كنترول سي كنترول في نفس الفكره. طيب وبعدين هعمل ايه؟ هاخد ده بيساوي ده وده بيساوي ده. طيب وبعدين انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج ادور على الكاتيجوري دي صح عشان يبدا يدور جواه. طيب هنا محتاج اعمل ايه؟ محتاج ادور على انهي كاتيجوري. فين الكاتيجوري؟ هي دي الكاتيجوري اللي انا جبتها، بس الكاتيجوري دي جابها عباره عن ايه؟ دي الاليمنت بتاعت الكاتيجوري صح؟ الداتا دي كلها صح؟ يبقى ده هو اللي هيتوصل هنا لان دي جيت الكاتيجوري بتاعها، فبالتالي خدت ده وده الاستراكشر كولم بالنسبه لي اللي هيدور جواه الكاتيجوري دي. طيب هنا هبدا اعمل ايه بقى؟ انا محتاج الليفل ده، اذا محتاج اجيب الداتا اللي هنا لليفل معين. يعني ايه؟ بص انا دلوقتي ده الليفل ده زي ما قلت لك هو بيقرا يا تكست يا نمبر، فالليفل ده بالنسبه لي ده ليفل اي بي اي، فبالتالي محتاج احوله لتكست. احوله ازاي؟ نفس الفكره، عايز الاسم بتاعي يبقى دوت نيم، بعد كده اروح ادور على حاجه خاصه هنا بالليفل نيم ليفل. تعالى ده وهات الجزء ده هنا. طب وبعدين هنا هياخد الاسم ده بتاع الليفل الاي بي اي يحوله لسترنج في الجزء ده كده، وهنا نفس الفكره هاخد دي كنترول سي كنترول في واخدها للجزء ده كده واوصل ده بالجزء ده. طيب وبعدين انا عملت ايه؟ انا كده الليفلات جبتها اللي عايز يروح يبحث عنها. فين بقى هنا؟ فين هنا القيمه بتاعت الليفل؟ اذا انا محتاج اجيب قيمه الليفل اللي هيروح يدور عليها. طب هجيب قيمه الليفل هنا ازاي؟ تعالى واحده واحده. يبقى انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج اروح للاعمده، سيلكت على اي عمود بالشكل ده لان انا بفلتر على الاعمده. محتاج اجيب لكل عمود كلمه البيز ليفل بتاعته. طيب هقول له هنا ازاي؟ يبقى انا محتاج اعمل كده واقول له هنا محتاج اجيب كلمه البيز ليفل. اذا بعد ما جبت البيز ليفل محتاج اجيب ايه؟ جيت للبارامتر. يبقى اقول له هنا دوت، هقول له هنا جيت للبارامتر. خلاص جبت الجيت بارامتر اهو. وبعدين انا كل اللي بعمله ده
عشان يجيب الداتا اللي على الليفل ده. طيب وبعدين هقول له هنا ايه؟ هقول له هنا الانبوت بالنسبه لي اللي هو الداتا دي. طيب تعالى كده اقول له ران. كلمه بيز ليفل، مجرد ما كتبت كلمه بيز ليفل بالشكل ده جاب لي كل الليفلات. فاذا انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج احول صيغه الليفلات دي لصيغه تكست عشان يقدر يقارنها لي بالصيغه اللي تحت. تعالى بقى هدولها كده. طيب وبعدين هعمل ايه؟ تعالى كده خد ده نفس الفكره، كنترول سي كنترول في، وتعالى للجزء ده كده واقول له حول لي ده للجزء ده الاسم. ليه انا اخترت دي؟ لان دي تعبر عن ليفل، وهنا الداتا عندي كلها عباره عن ايه؟ عباره عن ليفل. طيب بعد ما يجيب لي الاسم بتاعها يروح يدخله هنا، فاذا هنا هيحول اسامي، والاسامي دي يروح يدور المكافئ للكلمه دي. طيب فين الاليمنت اللي هيدور فيه بقى؟ انهي اليمنت يدور فيه؟ الاليمنت ده ولا الاليمنت ده؟ بص، اول حاجه اللي هنا ده مش اليمنت، ده عباره عن البارامتر بتاع الاليمنت اللي انا جبته. اذا الاليمنت الاساسي وبالنسبه لي هو فين؟ هو اللي جاي من هنا. تمام. طيب تعالى كده دي برضو واقول له هنا مينيمايز عشان تبقى فاهم انا قصدي. تعالى اعمل رن للي فوق. ابتدى يجيب لك داتا صح بالشكل ده، وزي ما قلت لك جايبها لك واحده ان واحده اوت بالشكل ده، واقول لك الفرق بين الاثنين دول. كده بقى انا جبت الداتا الخاصه بالليفل اللي هو بالنسبه لي 1250. طيب بنفس السلوك هنا كنت هعمل ايه؟ بعد ما جبت الكاتيجوري دي محتاج اجيب للكاتيجوري دي ايه؟ محتاج اجيب الاليمنت بتاعها. يعني ايه؟ هاجي للجزء ده كده واقول له هنا نفس الفكره، محتاج اجيب الكاتيجوري بتاعتي. يبقى هاخد دي كنترول سي كنترول في، وبعدين شيل ده وشيل ده. محتاج الكاتيجوري دي احولها لايه؟ احولها لاليمنت عشان ابدا اجيب الاليمنت بتاعها. طب يبقى اقول ايه؟ هقول هنا all element of category، all elements of category، all element of category. all elements of category. هاخد هنا الكاتيجوري دي وهنا هيحولها للاليمنت عشان اعرف اجيب الاليمنت ده، وبالتالي الاليمنت ده هو اللي هيخش لي الجزء ده هنا. طيب وبعدين محتاج هنا يدور على ايه؟ على الكلمه دي. نفس الفكره بالظبط. يبقى انا محتاج هنا يروح على البيز ليفل ده اهو. تعالى بس هات دول كده، انا بعمل لك بنفس السلوك اللي فوق تحت. يروح يدور على البيز ليفل ده. طب وبعد ما يجيب القيمه هيعمل ايه؟ تعالى كده هات ده بالشكل ده كده، هيحول الليفل عندي ده لتكست. يبقى انا محتاج دي نفس الفكره، او دي هي كنترول سي كنترول في، يجي يجيب دي هنا، وبعد ما يحول دي كده يبدا يعمل ايه بقى؟ يبدا يدور على التابه الخاصه بالايكوال عندي. طب وبعدين هياخد القيمه دي هنا، والقيمه اللي طالعه من هنا يبدا يحطها هنا عشان يقارن بين الاثنين دول، والقيمه الصح بتاعتها يروح يوديها للجزء ده. تعال نشوف النتيجه هنا هتبقى عباره عن ايه. واقول له هنا ران، ابتدى يجيب لي قيم. طيب تعال نشوف برضو نفس القيم اللي جابها هنا هي عباره عن حاجات في الان وحاجات في الاوت بالشكل ده. طيب انت عايز تشوف الداتا دي اللي جابها هي عباره عن على انهي ليفل عندي. طيب بص، عايز تعرف هي عباره عن انهي ليفل؟ نفس الفكره قدامك تجيب عباره عن ايه؟ هتقول له هنا دوت جيت بارامتر. خلاص خدت ده، جيب هات ده هنا كنترول سي كنترول في بنفس المبدا. هات ده كده، فين الاليمنت اهو، فين الاليمنت ده اهو. المفروض اللي يجيب كل البارامتر اللي يجيبها عندي عباره عن ايه؟ عباره عن 1250. نتاكد ان هي عملها صح ولا لا. طيب فين الكلمه اللي كان بيعبر ويبحث عنها؟ هي البيز ليفل صح؟ يقول له البيز ليفل دخله لي، وبعدين هات لي البيز ليفل ده دخله لي للجزء ده. تعال نشوف القيم دلوقتي هتطلع شكلها عامل ازاي. تعال نشوف رن. اصبحت كل القيم اللي عند البيز ليفل جابها لي بالشكل ده، كل القيم دي اللي عند البيز ليفل. طيب تعال نشوف هنا نفس الفكره دي، كل القيم اللي عند 1250 بالشكل ده. اذا جاب لي الداتا صح. طيب وزي ما قلت لك الفرق بين الخطوات اللي انا عملتها تحت دي، الفلتر ده والفلتر اللي انا عملته اللي فوق الطويل ده الفلتر ده ابتدى معايا فكره ان انا بعمل سيلكت على المشروع بالكامل ويبدا يفلتر منه. اما هنا خد لي الكاتيجوري كامله اللي موجوده جوه الكولمز نفسها، او كاتيجوري لاي حاجه معينه. طب تمام، ادي ده اتجاه تاني للفلتر عن طريق الليفل، واقول له هنا كرييت جروب، واقول له ده اتجاه تاني عن طريق الفلتر، واقول له ده كرييت جروب، وناخد الاثنين دول كده. طيب اخر حاجه وصلنا لها 0.5 اهو، ده
0.6 والجزء ده بالنسبة لي هو 0.7 عشان لو حبيت تشيك على ده بعد كده. طيب يبقى احنا خدنا أول طريقة وتاني طريقة وتالت طريقة رابع طريقة خامس طريقة سادس طريقة وسابع طريقة. طيب ايه اللي نطلع منه في الموضوع ده كله؟ نطلع منه باكج معينة أنا كنت حاططها على جنب هنا. دي الباكج دي عبارة عن ايه؟ الباكج دي الخاصة بالأسماء. يعني ايه؟ تعالى كده بص، تعالى نعمل دي 0.8. دي عبارة عن ايه؟ دي عبارة عن أي حاجة بتبدأ تحولها لتكست لأسامي. عندي حاجة اسمها ليفل اللي هي ليفل دوت نيم، كاتيجوري دوت نيم، إيليمنت دوت نيم، روم دوت نيم، كولر دوت نيم. طيب عشان تجيب أي حاجة بأسامي، القاعدة اللي نطلع بيها لازم تكتب كلمة دوت نيم وابدأ فكر أنت محتاج أنهي نود بالظبط. طب أنا لو عملت هنا نيم بس هيقلل لك عدد النود، انت بتحددها فبتعمله دوت. اذا اي حاجه خاصه بتكست عايز تعملها وتجيب اسامي لاي حاجه عندك لازم تعمل دوت نيم وتبدا تختار. انا اخترت المجموعه اللي بنحتاجها وعملتها في جروب لوحدها عشان تبقى عارف دايما الشكل بتاعها عامل ازاي. دي طريقه مختصره ازاي تتعامل مع فكره الفلتر بشكل عام في اي حاجه، سواء الفلتر على فاليو، سواء الفلتر على كاتيجوري، سواء الفلتر على اليمنت معين، سواء الفلتر على انستنس معين، سواء الفلتر على ليفل، سواء الفلتر على تكست. يا رب اكون فدتك بقدر المستطاع في فهم وشرح الفلتر. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.